السلام عليكم شباب. Alors اليوم غنحاولو ندويو على واحد l'outil qui est très très puissant، واحد l'outil اللي كيخدمو به les professionnels، وغنحاولو نصحو بعض المعلومات للشباب اللي مقبلين على انهم يدخلوا لل domaine ويبداو يتعلموا، او للشباب اللي داخلين لل domaine ولكن كيتنصب عليهم بطريقة او باخرى. Alors هاد السلسلة ديال الفيديوهات اللي غنكونوا كنشرحوا فيها هاد العالم ديال ال trading، غنكونوا كنخدموها على اساس هاد l'outil اللي كتشوف فيه هنا اللي كنسميوه ال DOM، depth of market. Alors هاد السلسلة موجهة لاي واحد دخل لهاد ال domaine اولا بغى يدخل ليه، و surtout غندويو على الناس اللي دخلوا ليه déjà وتنصب عليهم. كيخدموا الناس اللي خدموا في CFDs، forex، كيقول لك شي واحد دخل معايا broker نعطيك les signaux، دخل معايا ال groupe VIP. جا الوقت انك تحيد هاد الخوال الخاوي وتعلم، تعلم من راسك. Alors الا كنتي باغي تتعلم، الا كنتي باغي تقلب على واحد المدخول جانبي محترم، اولا تكون انت day trader، يعني تكون هذه هي خدمتك اللي تكون كتعيش بها، مرحبا بك. هاد السلسلة اللي غنبداوها في هاد المجموعة راها موجهة ليك وموجهة لأي واحد باغي يتعلم. واللي خاصك دير في بالك بأن هاد ال domaine ما ساهلش وفي نفس الوقت ما صعيبش، يعني غتاكل العصا في الاول، غتعذب، غتكرفص، تقدر تخسر شوية الفلوس عادي، النفسية ديالك غتاكل العصا حتى هي، ولكن الا صبرتي ربي غيجيب التيسير ومع الوقت غتقضي الغرض. الا كنتي زربان وبغيتي من الشهر الجاي تبدا تربح الفلوس اولا من هنا لشهرين 3 شهور، فعطفي هاد الفيديو وسير رجع لداك ال broker ودوك الناس ديال ال VIP كنصبوا عليك، راه هما اللي خدامين لك وهما اللي غيبقاو خدامين لك اصلا حتى تعيق واحد النهار وتفكر هاد الهضرة هادي ورجع ديك الساعة مرحبا بك. الفيديو غتلقاه باقي كيتسنى فيك اولا تلقاه مشى، شو على حساب ديك الساعة. Alors اليوم بغينا ندويو على واحد l'outil très très puissant اللي هو ال DOM. هاد ال DOM ماشي بالضرورة يكون ديال هاد ال plateforme، هاد ال plateforme هي Jigsaw، يقدر يكون ديال اي plateforme، غير انا كنفضل هاد ال plateforme حيت كتكون فيها القراية باينة، ماشي بحال les autres plateformes اللي كيكون فيهم داكشي ماشي هو هذاك، bien sûr بلا ما نذكروا السميات ديالهم. Donc انا ماشي collaboration مع Jigsaw اولا داير معاهم شي حاجة، انا غير بحكم واحد التجربة متواضعة عندي كنقول لكم بان هاد Jigsaw هو واحد l'outil puissant ومزيان وكتكون فيه القراية احسن. Alors هنا كنشوفو ال chart، اغلبية الساحقة راه بدات بال chart، بدات بالخدمة ديال هاد ال chart، بدات بالقوقعه وحكا الا دارت الشمعة هكا وتعاودات الشمعة بهاد الطريقة هادي راه تقدر تمشي معاها هكا، حكا الا دارت هاد ال squeeze هكا تقدر تمشي معاها، حكا الى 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 اخره. حنا كنحترموا اي مدرسه، اي école كيف ما كانت كنحترموها، ولكن للاسف هاد ال chart راه ما كيعطينا حتى شي معلومة، كيعطينا رسومات، رسومات فقط. وهاد الرسومات راه بعض الخطرات كيمشيو معانا بحال كيما هاد ال squeeze هذا اللي مشى معانا لهنا، بعض الخطرات ما كيمشيوش معانا. Donc هنا تنوليو تنقولو شنو المشكل، فين كاين المشكل، علاش هادي، علاش ما دارش لينا داكشي اللي حنا كنا كنتسناوه. مثلا. نعطيو كمثال، كاين واحد squeeze هنايا اللي مشى حتى لهنا. بطبيعة الحال انت كنتي باغي l'objectif ديالك هنا، ها هو مشى هبط عليك هنا. voilà، يعني هادو des squeezes خدامين oui، ولكن كاين واحد الوقت اللي خدامين فيه. وباش انت كت confirmer بان هاد squeeze خدام نيت وهذا، خصك تعرف شنو هما المعلومات اللي عطاو باش دار هاد ال mèche هادي باش دارها. bien sûr انا كندوي دابا بواحد الطريقة شوية avancée، ولكن غنطيحو شوية باش حيت هادشي للمبتدئين ماشي غير للناس اللي avancés. donc نبداو بهاد l'outil. كما قلنا هاد l'outil ديال Jigsaw. Jigsaw هي واحد ال plateforme اللي كتعطيك la possibilité انك تقرا l'order flow. شنو هو l'order flow؟ هي العدد ديال ال contrats اللي كي trader بهم ال marché في ذاك الوقت، واللي هو اللي كيشكل لك هاد الشمعه. يعني هاد الشمعة c'est du passé. هاد الشمعة راه ما تشكلات تا طرا واحد les actions هنايا عاد تشكلات. يعني هاد الطلعة والنزله اللي كينزل هاد ال marché هنايا في هاد l'outil اللي كتشوف فيه هنايا، في هاد الاداه، راه هي هادشي اللي كترسم هنا. donc لاحظ كيفاش كتشوفو هنا وكيفاش هو من بعد كيترسم هنا. donc هنا بحال انت لداخل في السوق، تخيل راسك بانك كاين في واحد السوق مثلا ديال الجملة ولا ديال، وتخيل راسك في سوق فهمتي عاديه، ماشي ما ندويش على المول، ما ندويش سوق عاديه، وكتشوف دوك المضاربين المتداولين، واحد تيقول لي انا غنشري، انا غنبيع هادي، انا غنشري بالثمن، انا نبيع هادي. وحدين اخرين تيقول لك انا ما نبيع بالثمن هذا، تسنى حتى يطلع ونبيع بالثمن، لا انا كنبيع غالي انا. واحد اخر تيقول لك لا، انا الا بغيت نشري خصو يهبط حتى الثمن. و bien sûr هادشي غنفهموه في الفيديو الثاني. انا دابا غير كنعطيك نبذه او لا فكرة على علاش هاد l'outil puissant وعلاش هاد l'outil هو اللي تقدر تخدم به باش ما تبقاش تصيد وتبقى تصنت دوك الامور اللي كيخليوك دائما نتايا كتخسر فلوسك. وبطبيعة الحال حنا هنايا باش نديرو واحد التعليم ماشي غنقولو اكاديمي، ولكن هذاك الشيء اللي تعلمناه غنحاولوا ن partager يو معاكم، وبشويه بشوية غادي تبداو تاخذوا des trades، صفقات كما تيقولوا دوك النصابه، des trades اللي غيكونوا positifs. ولكن نسى شي حاجة سميتها ال chart. ال chart راه ما كنقولش لكم زعما ما كنخدموش به، راه كنخدمو به. ال chart كنقراو به شي حوايج، ماشي شي les professionnels كيخدموا بال chart ولكن ما كي exécuter وش في ال chart. فاش كيبغيو يدخلوا ال position ديالهم ما كي exécuter ش في ال chart، كي exécuter هنايا في هاد l'outil اللي هي ال DOM، حيت هاد l'outil كتعطيك ال détail ديال ال détail، ماشي بحال ال chart. ال chart ما كيعطيك والو. ال chart شمعة طالعة، شمعة نازلة، دار هنا واحد الشمعة حكا fair value gap، حكا واحد ال زيد زيد نشوفو. لاحظ بان تا هادشي ما مقادش. لاحظ بان الشمعات ما نقدرو نمشيو نبدلو، نديرو 2 دقايق ولا 3 دقايق ولا 5 دقايق، عادي يقدر يبان لنا مقاد. voilà، donc كيما قلت لكم هذا كانت غير واحد l'introduction للسلسلة اللي غنبداوها. الا بغيتي تتعلم trading على حقه وطريقه، راه حنا كننصحوك بان تتبع معنا في هاد السلسلة وت partager ها مع اي واحد بغيتي دير فيه الخير، حيت هاد السلسلة غدوم واحد المدة طويلة، وكل مرة غنشوفو حاجة جديدة وكل مرة غنتعلمو حاجة جديدة حتى نوصلو كاملين ونوليو ان شاء الله كناخدو des trades positifs ونوليو كنخرجو النهار ديالنا زوين، واللي غنوصلو في واحد الوقيته اللي ما غنحتاجوش اننا ن trader يو كل نهار. trader راه ما كن trader يوش كل نهار، وماشي حيت غنجلسو قدام ال PC وغنشعلو ديك الاداة باش كنخدمو راه غن trader يو. لا، خصنا دائما كنخدمو على واحد الاساس. هاد الاساس كنصاوبو واحد ال edge، وداك ال edge فاش كنريحو قدام ال PC ديالنا وكنخدمو الاداة اللي حنا خدامين بها، الا شفناه تحقق راه كندخلو في الصفقة ديالنا. اللي هي trade. ما شفناش تحقق راه ما كندخلوش. donc مرحبا بكم، نتمنى انكم تابوناو في هاد la chaîne، تبارطاجيوها مع صحابكم. بطبيعة الحال غتلقاو الصوت ديالي مبدل، حيت انا ما بغيتش اصلا نكون معروف شكون انا اللي كندير هادشي. هادشي غنديروه في سبيل الله، لله وفي سبيل الله، باش نحبسوا الطريق على بزاف ديال الناس اللي كيحاولوا ينصبوا عليكم، كيحاولوا يديو لكم فلوسكم، كيحاولوا انهم يوهموكم بشي حوايج، بشي امور اللي هما ما عندهمش، لا لشيء الا باش يديو لك رزقك. donc مرحبا بكم، نتلاقاو في الفيديو الجايه.